السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة جديدة على شكل العيون. ده تاني موديل أشرحه على شكل العيون. شرحنا موديل للعيون قبل كده، لكن ده موديل مختلف بشكل مختلف وبنستخدم فيه مجموعة أكبر من الألوان. وانا عارفه ان انتوا بتحبوا الالوان الكتير، وعجبني الموديل وحبيت ان انا اشاركه معاكم. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وان شاء الله كمان هنشرح طريقه تشبيك الوحدات لعمل بطانيه بيبي او مفرش سرير او شال مستطيل، وممكن نستخدمه اكتر من استخدام. وحدتنا زي ما احنا شايفين هي دي كده فاضل لها سطر واحد اللي هو بيكون سطر التشبيك، لكن خلاص كده خلصت كل السطور بتاعتها زي ما احنا شايفين. وزي ما احنا شايفين تكوين الوحدة بيكون جاي بشكل جميل جدا، في تداخل في الالوان. يعني عندنا السطور كلها هتبصوا تلاقوا الالوان متداخلة في نفس السطر. يعني عندك السطرين دول تحسيهم سطر واحد، بس هما سطرين مش سطر واحد يا بنات. في اكتر كمية موجودة عندنا من الالوان. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم، لكن طبعا تقدري تستخدمي الخيوط القطن او تستخدمي الخيوط الصوف. وهنحتاج للمقص او القصافة وابرة التنظيف وبس. ايه في النهاية خالص هنحتاج للماركر او لاي لون خيط مختلف بفتلة مختلفة نحدد فيه اماكن التشبيك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نبتدي نكون وحدتنا الاولى. ابتدي اجيب الخيط، بستخدم كل كمية الالوان اللي انا حابة ان انا استخدمها في داخل الوحدات. وفي النهاية خالص مجرد بس السطرين اللي في الاخر هما اللي هيكونوا بلون واحد بس، هو لون المفرش او البطانية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان اعمل سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله بلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4. هكتفي باربع سلاسل، ممكن لو حابين واحده كمان مفيش مشكله. هسيب الثلاث سلاسل الاخيره واروح لاول سلسله في الحلقه الاماميه. بدخل اسحب الخيط واخرج منها من الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. خيط البدايه بخليه معايا في ظهر السلاسل بحيث ان هو يختفي معايا في الشغل. ببتدي اشتغل السطر الاول ب20 غرزه. عندنا منهم 7 بيكونوا غرزه عمود بلفه واحده، وبعديهم 3 عمود ب2 لفه، ونرجع 7 عمود بلفه واحده، وارجع تاني 3 عمود ب2 لفه. في النهايه بيكون المجموع معايا 20. طيب طالما ان احنا هنشتغل اول عمود عندنا بلفه واحده هرتفع ارتفاعه وهو 3 سلاسل. 1 2 3، وبعتبر الثلاث سلاسل دول اول عمود بلفه موجود عندي. ابتدي اشتغل كمان بعد العمود ده 6 اعمده بلفه واحده عشان نكمل السبعه. زي بشتغله بيكون عندي على الابره حلقه. الف الخيط لفه واحده بقى معايا حلقتين. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات. هلف الخيط وبخرج من حلقتين بقوا 2. هلف الخيط واخرج منه بقى كده 2 3 4 5 6 7. بعد كده بعد ما عملت 7 هشتغل 3 عمود ب2 لفة. ازاي بنشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف المرة دي بقى كام؟ 1 2. يعني معنى اسم العمود نفسه هو عدد اللفات اللي احنا بنشتغلها على الابرة. لو جالي عمود بلفة بلف مرة واحدة، لو قالوا لي عمود بلفتين بلف مرتين، لو قالوا عمود ب3 بلف 3، وهكذا حتى لو نوصل لأي عدد من اللفات. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره هنا بقى 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 3. الف الخيط واخرج من حلقتين بتبقوا 2. الف الخيط واخرج منهم. كده بكون خلصت العمود ب2 لفه. كمان 2 عمود ب2 لفه عشان نكمل التلاتة. ده رقم 2 تالت. برجع تاني بجيب بس الشغل كده عشان المكان يكفي معايا. اشتغل كمان 7 عمود بلفه واحده. 1 2 3 4 5 6
7. تاني برجع اكرر بقى، بعمل 3 عمود ب2 لفة، 1 2، ده اول عمود، تاني عمود، تالت عمود. بالشكل ده كده خلاص خلصنا السطر الاول واللون الاول. الخيط الزيادة ده خلاص ببتدي اقصه، وهنسيب مسافة تكون كافية نشتغل بإبرة التنظيف فيها. شكرا. اللون الاول هسحب الخيط بالشكل ده من الحلقة اللي عندي على الإبرة، واجيب إبرة التنظيف او إبرة تكون فتحتها واسعة. والله هي دي ما كانتش إبرة تنظيف يا بنات، عشان ايه، انا بحب الصراحة، هي كانت إبرة خياطة بس فتحتها واسعة بتسمح معايا بدخول الخيط، وهي عشان استانلس فبتريحني جدا في الشغل فبشتغل بيها بالشكل دوت. بصوا بقى هنا انا عندي هنا العمود الاول 1 2 3 سلاسل، ده الاول مش هشتغل فيه، هسيب الاولاني كله، هروح لتاني عمود واروح في حرف الفي لتاني عمود تحت الضلعين بدخل. هسحب الخيط بالشكل ده، هجيب الخيط بتاعي للناحية دي تاني، عندي هنا الحلقة الخلفية بدخل فيها وفي الحلقة اللي وراها، يعني انا عندي هنا حلقة امامية وحلقة خلفية، مش هشتغل في الامامية، هشتغل في الخلفية، وفي حاجة كده زي المطب وراها بدخل فيه. هاجي اسحب بقى الخيط، بصوا كده انا عملت حرف في جديد. شغلنا من قدام ومن ورا نضيف، مفيهوش اي مشاكل. هرجع بقى امشي كده بالشكل دوت، واحاول ان انا ما اشدش الشغل معايا خالص، وبدخل الخيط دوت تحت الغرز بالشكل ده. نرجع تاني اهو كده، كده خلاص اخفينا الخيط وثبتناه كويس جدا. اقص الزيادة خلاص. انا كده عندي السطر الاول تمام التمام. طيب السطر التاني بنشتغل فيه ايه يا بنات؟ وبجيب لون تاني. هنشتغل على كل غرزة من الغرز اللي قدامنا دي 2 عمود بلفة واحدة خلفي، يعني العمودين هيكونوا من الخلف، من خلف الشغل بس في نفس العمود. بجيب لون تاني. المرحلة دي هنبتدي ما بحبش خلاص اشتغل بطريقة ان انا ادخل في اي غرزة مثلا وارتفع سلاسل واشتغل، لا انا مش عايزة النظام ده. هنعمل طريقة واشتغلنا بيها في وحدة العيون اللي في الفيديو اللي فات، اني بشتغل على الطاير، بأسس العمود بتاعي او بلفة بلفتين باكتر من لفة او غرزة حشو او اي غرزة بنشتغلها بشتغلها على الطاير. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منه واقفلها عقدة بتاعي. طيب هنشتغل عمود بلفة واحدة خلفي كده، هلف الخيط على الابرة زي ما احنا شايفين. انا معايا كده الحلقة الاساسية ولفيت الخيط بقى معايا كده حلقتين. من اي عمود يقابلني هاجي بقى هنا، انا عشان اشتغل عمود خلفي عندي العمود اهو مثلا نشتغل على ده قبله فراغ. بصوا يا بنات، قبله فراغ وبعده فراغ. لما باجي اشتغل من الخلف باجي من الخلف مش من الامام. لو عمود امامي هشتغل من وش الشغل، عمود خلفي هشتغل من خلف الشغل. بدخل في الفراغ اللي قبل العمود بالشكل ده اهو من الخلف، وادفع العمود تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعد العمود زي ما احنا شايفين. الف الخيط واخرج من تحت العمود تاني. معايا 3 حلقات زي ما احنا شايفين، زي اي عمود بلف الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده انا اشتغلت على طول العمود الاول الخلفي فوق اول عمود بدون ارتفاع سلاسل يا بنات، بالطريقه اللي احنا شفناها دلوقتي. هرجع في نفس الفراغ هو الف الخيط، وهنا من الخلف هدخل اهو في نفس العمود هو ارفعه بالشكل دوت واخرج من الناحيه التانية. هلف الخيط واخرج تاني من عنده واكمل العمود، الف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. بشتغل مرتين على كل عمود يقابلني. طيب العمود اللي بعده اهو بلف الخيط، بدخل من الخلف في الفراغ اللي قبل العمود، ادفع العمود تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين.
ارجع تاني في نفس العمود هو اهو، بدخل واشتغل عمود خلفي تاني. يعني بعمل تزايد بس الاتنين بيكونوا في نفس الفراغ بس عمود خلفي. يعني مش ما بشتغلش على حرف الفي خالص يا بنات. في الطبيعي لما باجي اشتغل بشتغل على حرف الفي دوت اللي هو فوق العمود نفسه، الفراغ اللي فوق العمود. لكن الخلفي بشتغل من الخلف، والامامي بشتغل من الامام. بكمل بقى فوق كل عمود يقابلني 2 عمود خلفي في نفس الفراغ لغاية ما بوصل لنهاية السطر. تاني عمود باجي اشتغله، لو جيت اشتغله بالشكل دوت بيكون صعب شوية. بصوا بقى، انا بصراحة بسهل على روحي وعليكم. بعدل الشغل للخلف كده ولفيت الخيط بدخل في الفراغ اللي قبل العمود واخرج من الفراغ اللي بعده كده. بيكون عندي العمود هنا على ظهر الابرة، اسحب الخيط واخرج تاني والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. اول عمود بدخله كده اهو، انا بردك من الخلف بس عشان انتوا تكونوا شايفين بعد لكم الشغل كده. بدخل الفراغ اللي قبله ادفعه تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اشتغل العمود التاني في نفس الفراغ اهو، بدخل على نفس العمود واشتغل من تحته بالشكل ده بس من الخلف. هكمل بقى لغاية ما اخلص 20 غرزة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. خلاص اشتغلت على كل غرزة مرتين بعمود خلفي. بكرر طريقة التنظيف هي بقص الخيط وبسحب الخيط بالشكل دوت وبجيب ابرة التنظيف. عندي هنا زي ما احنا شايفين اول فراغ ما بشتغلش فوقيه، ده اول فراغ مش هشتغل فوقيه، هروح لتاني فراغ وادخل تحت حرف الفي، اجيب الشغل الخيط للناحية دي. هنا عندي بقى حرفين، حرف الفي قصدي فيه ضلعين امامي وخلفي، ماليش علاقة بالامامي، بدخل خلفي. وبعد الخلفي هتبصوا تلاقوا فيه ايه، عقدة كده اهي، بدخل فيها بردك بالشكل ده واسحب الخيط كده. قفلنا حرف في بشكل نضيف وختمنا السطر بتاعنا بدون ما يبان مكان البداية والنهاية كالمعتاد. خلاص هخفي بقى الخيط دوت، بنزل كده لقاعدة الغرز وادخل بقى ايه اخفي الخيط تحت الغرز رايح جاي لغاية ما ايه اتأكد ان هو مش هيفك معايا خالص. خيط البداية بردك بنفس الطريقة. مش هنضف معاكم تاني بقية السطور، لكن حبيت ان احنا بس في بداية السطور نشوف طريقة التنظيف شكلها ايه وبنقفل السطر وبنبتدي ازاي. بس هقفل بقية السطور بنفس الطريقة رايح جاي مرتين كده 3 وبقص الخيط خلاص ايه الزيادة كده. خلص او انتهى السطر رقم 2. السطر رقم 3 هبتدي اشتغل عمود امامي وعمود خلفي. يعني مرة اشتغل على عمود امامي، بشتغل على كل غرزة مرة واحدة بس. مرة بشتغل عمود امامي، مرة بشتغل عمود خلفي، امامي خلفي امامي خلفي لغاية ما بخلص السطر كله ايه بنفس الطريقة. بنسيب مسافة من الخيط، بدخل هقفل عقدة بداية، الف الخيط على الابرة لاني هشتغل عمود. ابتدي على الاعمدة اللي هي البارزة قدامي دي اهي، اي واحد من اللي بارزين قدامي ده ابتدي اشتغل عليه عمود امامي. انا عندي العمود اللي هشتغل عليه اهو يا بنات ريدي، قبله فراغ وبعده فراغ. هدخل من الامام بقى، طالما بشتغل من الامام هدخل من الامام العمود اهو في الفراغ اللي قبله. ارفع بقى المرة دي العمود على الابرة مش تحت الابرة، لا عليها. الف الخيط واخرج من تحت العمود، معايا 3 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج من حلقتين عفوا تاني بعد الشغل. بس بلف الخيط وادخل الف الخيط واخرج من تحت العمود، معايا على الابره 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين الف الخيط واخرج منهم كده. خلاص خلصت العمود الاول وهو عمود امامي. العمود اللي جاي عمود خلفي، يعني بشتغل من خلف الشغل. بلف الخيط وباجي هنا من الخلف، بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، ادفع العمود تحت الابره، اخرج من الفراغ اللي بعده في الخلف اهو.
هسحب الخيط واخرج من تحته، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. اللي جاي امامي هلف الخيط ومن الامام بدخل الفراغ اللي قبل العمود، ارفع العمود فوق الابره، اخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب الخيط واخرج من حلقتين. اللي بعده خلفي، واحد خلفي وواحد امامي، واحد خلفي، وهكذا. هلف الخيط ومن الخلف بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، ادفعه هو تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، هسحب الخيط واخرج من تحته، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين بنفس الطريقه. واحد امامي وواحد خلفي، واحد امامي وواحد خلفي، وهكذا لغايه ما اخلص السطر بتاعي كله. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت السطر، وقمت بتنظيف كمان السطر الاخير زي ما احنا شايفين شغلنا من ورا ومن قدام. انا بتعمد في الفترة دي في كل الفيديوهات او في اغلب الفيديوهات اللي بنشرحها مع بعض نشوف طريقة تنظيف الشغل. بالنسبة طبعا للبنات اللي طلبوا مني كتير ان احنا نعمل فيديو خاص بتنظيف الشغل، انا شايفة ان ما نعملش فيديو خاص بتنظيف الشغل كحد ذاته، لا احنا ممكن نعمل اكتر من مرة نشوف تنظيف شغلنا بيكون في كل مفرش باي شكل وباي طريقة. ده كده ظهر الشغل وده وش الشغل. في كل الحالات هتبصوا تلاقوا ان الطريقة نظيفة، نهاية السطر مقفولة وبدايته بداية نظيفة وحلوة. السطر اللي جاي هناخد لون جديد ونبتدي نشتغل بغرزة البف. عاوزين بقى نشوف التداخل في السطرين اللي هما مع بعض دول هيجي ازاي. زي ما احنا شايفين تقدري تستخدمي مجموعة كبيرة من الالوان. لو بتعملي بطانية بيبي انت ممكن تستخدمي بقايا الخيوط، لو عندك مثلا ربع شلة من كل لون تقدري تستخدمي بقايا الخيوط، لان زي ما انت شايفة احنا بنكون كل سطر بلون. كل ما هتحتاجي بس في النهاية هتحتاجي حوالي شلتين او 3، يعني من شلتين ونص ل3، يعني انت مش هتستخدمي ال3 كاملين في الحرف لكن هتحتاجي ال3. وكل الالوان اللي في النص دي هتبقى عندك من بقايا الخيوط. هبتدي بقى في العقدة بداية بعد ما سبت مسافة من الخيط، وابتدي هشتغل غرزة بف مكونة من 6 حلقات على الابرة. طيب احنا دايما بنكون عندنا 9 حلقات لغرزة البف على الابرة، انا عايزة 6 بس. هتكون ازاي دي هوريكم دلوقتي. هشتغل فين دلوقتي يا بنات؟ بقى العمود الامامي مش هشتغل عليه، هشتغل على الخلفي، العمود اللي في الخلف دوت. وهشتغل فين؟ هشتغل تحت حرف الفي عادي جدا زي اي غرزة، يعني في الفراغ اللي فوق العمود على طول. هبتدي اشتغل اول غرزة بف. انا عندي هنا حلقة على الابرة، مش هلف الخيط في الاول، لا عندي حلقة من بعد الحلقة على طول هدخل في العمود الخلفي الاول اللي هشتغل فيه، هدخل على طول. يبقى انا كده معايا الحلقة ودخلت فراغي. تمام يا بنات؟ هسحب الخيط وهخرج واشد شوية ارتفاع غرزة البف. ارجع المرة دي بقى كده، هعتبر دي كده 1 2، هلف الخيط هدخل، هلف الخيط واخرج واسحب لفوق. تالت مرة هلف الخيط هدخل، اسحب الخيط واخرج واشد لفوق كده. كده بقى عندي حلقة 2 3، حلقة 2 3 4 5 6، عندنا 6 حلقات. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض، وهعمل بعديهم غرزتين سلسلة 1 2. غرزتين السلسلة بسيب تحتيهم غرزة العمود الامامي. ريدي يا بنات؟ هروح بقى للعمود اللي في الخلفي اللي هو في النص ده الخلفي. انا هنا معايا حلقة، مش هلف الخيط في اول مرة، معايا الحلقة هدخل على طول بدون لف، اسحب الخيط واخرج. بقى 2، هلف الخيط هدخل، هسحب الخيط وهخرج. بقوا كده 4، هلف الخيط هدخل، هسحب الخيط وهخرج. بقوا 6 حلقات عندي على الابرة، 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط واخرج من ال6 حلقات واشتغل سلسلتين 1 2. هسيب تحتيهم غرزة العمود الامامي واروح للعمود الخلفي واشتغل بف 1 2 3. 6 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم وسلسلتين 1 2. الحلقة موجودة، هسيب بقى تحت السلسلتين العمود الامامي واروح للخلفي. انا كده معايا حلقة، بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط وادخل، اسحب الخيط واخرج. 6 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم واقفل بسلسلتين. بكمل بقى السطر كله تحت السلسلتين، بسيب الامامي ده ما بشتغلش فيه واروح للخلفي وابتدي اشتغل غرزة البف زي ما احنا شفناها مكونة من 6 حلقات على الابرة. اكمل السطر كله وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. انا عملت غرزة البف الاخيرة، اخدت سلسلة واحدة بس يا بنات بعد غرزة البف واشد الخيط. انا طبعا كنت قلت لكم مش هنضف تاني مع بعض، بس حابة اوريكم مكان غرزة البف يتقفل ازاي.
اولا الخطوه الاولى اللي انا حبيت ان انتوا تعرفوها ان انا اخدت سلسله واحده مش سلسلتين، لاني هعمل مكان الغرزه السلسله التانية هيجي معانا نتيجه طريقه التشبيك بتاعتنا اللي احنا بنشبك بيها الجديده دي. انا عندي هنا طبعا سلسله ومحتاجه مكان السلسله الجديده. بدخل هنا، مفروض ان انا ما كنتش يعني في الفراغات كلها بتاعتي بدخل ايه في المكان اللي هو بسيب الاول وبدخل في التاني. انا عندي هنا بردك الفراغ الاول دوت مش هو اللي هستخدمه. شايفين بقى الفراغ اللي فوق غرزة الباف نفسها بس مكان صغنطط جدا مش باين اهو، اللي بعدها ده الفراغ اللي انا هدخل فيه وابتدي ايه اكون الشغل بتاعي. وبعد كده بدخل في الحلقة الخلفية بردك واقفل غرزة الباف ايه الجديدة. بصوا بقى هنا مكان السلسلة التانية اتكون معايا، عشان كده بقول لكم ما تاخدوش كده سلسله وتاني واحده تقفل معانا في المكان ايه اللي احنا شايفينه ده. علشان كده قلت لكم ما تاخدوش سلسلتين، باخد سلسله واحده بس يا بنات، والسلسله التانية بتتكون معايا ريدي واحنا كده كده ايه شغالين بس. وبخفي بقى الخيط زي ما احنا شايفين. وهخفي كمان الجزء التاني بنفس الطريقه. السطر الجديد هو زي السطر اللي فات بالظبط بس مع اختلاف الاماكن. السطر اللي فات كنت بشتغل في غرزة العمود الخلفي. السطر ده هشتغل بقى في غرزة العمود الامامي اللي انا كنت سايباها تحت السلسلتين. هسيب مسافة واقفل عقدة بداية في الخيط ويبقى معايا كده حلقة على الابرة. ابتدي اجيب الوحدة بتاعتي فوق اي سلسلتين. انا مش هشتغل بقى فوق السلسلتين، شايفين؟ بصوا يا بنات انا هحاول اوضح اكتر اهو. هنا السلسلتين اللي هما جنب ما بين كل باف وباف، تحت السلسلتين دول العمود اللي احنا كنا سايبينه. شايفين المكان ده اهو؟ ده المكان اللي فوق العمود الامامي اللي انا سبته تحت السلسلتين، هو ده اللي هبتدي اشتغل فيه غرزة الباف. كالمعتاد غرزة باف مكونة من 6 حلقات. معايا حلقة بدخل بقى الفراغ اللي هو تحت السلسلتين هنا، مش هدخل فيه، لا هنزل تحت هنا اهو فوق حرف الفي لغرزة العمود الامامي، اسحب الخيط واخرج واشد طول ارتفاع غرزة الباف، الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 1 2 3 4 5 6، هلف الخيط واخرج من الست حلقات زي ما احنا شايفين، واخد سلسلتين مسافة 1 2. السلسلتين دول بيكونوا فين؟ بيكونوا فوق غرزة الباف ايه التانية. هرجع هروح فين؟ هروح هسيب السلسلتين وتحت هنا عند العمود الامامي تحت حرف الفي الخاص بيه اسحب الخيط وارجع الف الخيط ادخل اسحب، الف الخيط ادخل اسحب 6 حلقات، بلف الخيط واخرج من الحلقات كده بالشكل ده زي ما احنا شايفين. اصبحوا السطرين كأنهم سطر واحد، في تداخل خلاص ما بين الغرز، مرة بتلاقيها فوشيا ومرة بتلاقيها اصفر وهكذا. سلسلتين مسافة 1 2، بسيب الباف وبسيب كمان السلسلتين، وتحت هنا عند العمود نفسه بدخل تحت حرف الفي واكمل بقى غرزة الباف كده. ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج 6 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج منهم كلهم سلسلتين، وبكمل على بقى ايه السطر بتاعي كله بنفس الطريقه. هكمل وارجع لكم، لو هنضف كمان السطر بتاعي وارجع لكم نكمل السطر اللي جاي مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر زي ما احنا شايفين شغلنا اهو من قدام ومن ورا بنفس النظافه. هو السطر اللي جاي في تداخل كبير جدا يا بنات في الالوان زي ما احنا شايفين، يعني عندنا مجموعة ضخمة جدا من الالوان بترتبوها حسب ذوقكم وحسب ما انتوا حابين شكل المفرش. بس عايزة اقول لكم بصراحة المفرش ده او البطانية دي بتكون جميلة كل ما زادت فيها تشكيلة وتداخل الالوان زي ما احنا شايفين. بقفل عقدة بداية، هبتدي اجيب شغلي. عندي هنا مكان السلسلتين بدخل يعني اما اشتغل فوق السلسلتين 2 حشو، وبشتغل فوق غرزة الباف نفسها حشو 2 حشو وحشو فوق الباف 2 فوق السلسلة وواحدة فوق الباف، يعني 3 ايه في كل غرزة زيها. هاجي هنا عند السلسلتين 1 2 بدخل من تحتهم اهو بسم الله. انا معايا على الابرة حلقة بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هلف خيط واخرج منه كده. اشتغلت غرزة الباف غرزة الحشو الاولى بتاعتي، وكل شغلنا بدايته بدون سلاسل لو ناخد بالنا. هدخل في نفس الفراغ على طول فوق السلسلة التانية اشتغل حشو كمان
فوق غرزة الباف نفسها اهي حلقتها بشتغل غرزة حشو، ارجع فوق السلسلتين حشو وفوق الباف حشو، يعني 3 1 2 فوق السلسلتين وفوق الباف واحدة حشو، يبقى عندي 3 اهو. ارجع تاني فوق السلسلتين 1 2 بشتغل حشو وفوق الباف نفسها حشو، يبقى 3 1 وفوق السلسلة التانية 2 وفوق الباف نفسها واحدة، يبقوا 3. وبكرر دوت لغاية ما ألف السطر أو الراوند بتاعي كله وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي السطر الجديد هنبتدي نشتغل. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء واقفلها عقدة بداية بالشكل دوت. هبتدي اجيب الوحدة زي ما احنا شايفين. عندي السطر اللي هو الباف باللون الفشة وسطر باللون الاصفر، ايا كان فيهم انا عايزة بس واحدة منهم في المنتصف، عايزة واحدة هي المنتصف من هنا زي ما احنا شايفين. هاجي من فوق الغرزة اللي في المنتصف اهي عندي، هشتغل فوق الغرزة اللي في المنتصف دي ايا كانت فيهم بقى، اخد الازرق الفوشيا او الاصفر ايا كان. لو هاخد الفوشيا هاخد المكان اللي فوقيها هنا عند غرزة الحشو، لو هاخد عند الاصفر هاخد الجزء ده. تعالوا نبتدي من عند الاصفر اهو، ندخل من هنا فوق الغرزة اللي هي ايه الحشو اللي فوق الباف على طول. هلف الخيط 1 2 وهدخل فوق الغرزة على طول مباشرة اللي هي في المنتصف هنا، واشتغل 3 عمود ب2 لف. 1 2 3 مرات بلف خيط واخرج من على الايه الحلقتين من الابره. تاني برجع بلف 1 2 وفي نفس الفراغ هو ادخل اسحب الخيط واخرج، الف خيط واخرج من حلقتين، الف خيط واخرج من حلقتين، الف خيط واخرج من حلقتين. تالت عمود ب2 لفه في نفس الفراغ، وبشتغل لغايه ما بوصل. انا هنا اشتغلت عند الغرزه اللي باللون الاصفر دي، بشوف الغرزه اللي هي زيها مقابله ليه باللون الاصفر، ما بين الغرزه دي والغرزه دي بيكون عندي في المكان ده هنعد بقى تسع غرز باف باللون الاصفر. واحد بعد اللي انا اشتغلت عليها 1 2 3 4 5 6 7 8 9، يبقى دوت دي فعلا الايه الغرزه اللي انا هشتغل عليها 3 عمود ب2 لفه. يعني لازم اكون حافظه الاماكن بالظبط يا بنات. وهكذا بردك من الجهة دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خلاص ريدي. ابتدي بقى الغرزتين اللي جايين كل واحدة فيهم عليها عمود بلفة واحدة، لفة واحدة بس يا بنات، عمود اهو في الفراغ اللي جاي 1 واللي بعده كمان عمود بلفة واحدة. الفراغين اللي جايين بيكونوا نصف عمود هاف دبل كروشيه، بلف الخيط على الابرة بدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج، عندي على الابرة 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم ال3 1 2 3. الغرزة اللي جاية كمان هاف دبل كروشيه نصف عمود. 21 غرزة جايين هشتغل عليهم 21 غرزة حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. اشتغلت معاكم 21 غرزة حشو. بعد ما اشتغلت على مكان الزاوية 3 غرزة عمود ب2 لفة، رجعت في الفراغين اللي بعديهم عمود بلفة واحدة، 2 عمود بلفة واحدة فوق كل فراغ، رجعت 2 فراغ اشتغلت فوقيهم نصف عمود، رجعت 21 غرزة حشو. ارجع تاني الفراغين اللي جايين نصف عمود هاف دبل كروشيه، هاف دبل كروشيه، نصف عمود نصف عمود، 1 دبل كروشيه، عمود بلفة واحد، وهنا كمان عمود بلفة واحد. وصلت بقى المكان الغرزة اللي هي باللون الاصفر الجهة المقابلة بالظبط، الخط هو اللي في المنتصف، المكان اللي هشتغل فيه 3 عمود بلفة ب2 لفة في فراغ واحد. 1 تاني عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، تالت عمود ب2 لفة في نفس الفراغ.
هرجع تاني بكرر 2 عمود بلفة واحدة، عمود بلفة واحدة، 2 نصف عمود، 21 غرزة حشو بشتغلهم وبرجع لكم. كده 21 زي الجهة المقابلة بالظبط. بعد كده نصف عمود، نصف عمود، عمود بلفة واحدة، عمود بلفة واحدة، وبعد كده بسيب مسافة من الخيط وبقص وبنضف الخيط زي ما احنا عارفين. هنضف القطعة بتاعتي وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني. في السطر اللي جاي هبتدي اخد تاني نفس اللون التريكواز، يعني في لون بكرره مرتين، يعني لون او لونين بنكرره مرتين في الوحدة، وبقية الوحدة بتكون متشكلة زي ما احنا حابين. نقفل عقدة بداية وباجي هنا عند اي زاوية من الزوايا اللي فيها 3 عمود بلفة ب2 لفة عفوا. هسيب اللي هو الاولاني واروح في المنتصف. انا عايزة العمود اللي في المنتصف. بدخل واشغل غرزة حشو و3 سلسلة، 1 2 3، وفي نفس الفراغ كمان بشغل كمان غرزة حشو. برجع اشتغل سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشغل حشو، سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشغل غرزة حشو، سلسلة، هسيب فراغ واروح اشتغل غرزة حشو، وهكذا سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة حشو لغاية ما بوصل للعمود اللي في المنتصف هنا الاوسط. بشتغل عليه حشو 3 سلاسل حشو وارجع سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل للزاوية بشتغل فيها نفس الزاوية اللي اشتغلتها هنا، وبكمل بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. كده وصلنا لمرحلة السطرين اللي في الاخر ومرحلة التشبيك. السطر اللي جاي دوت هيكون بيبتدي بقى بلون القاعدة بتاعت المفرش كامل. الوحدة دي خلاص كده اكتملت للاخر، لاخر سطر كمان، والسطر بنقفل اول وحدة كاملة لغاية اخر ايه سطر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وهنشوف دلوقتي طبعا السطرين اللي في الاخر هنشغلهم ازاي. بجيب الخيط وببتدي كالمعتاد هاجي من مكان عفوا الزاوية تحت كنت باخد حشو 3 سلسلة حشو. هشتغل من تحت ال3 سلاسل حشو، المرة دي سلسلتين 1 2، وفي نفس الفراغ حشو. هرجع اخد سلسلة واحدة بس مسافة، وهسيب غرزة الحشو دي هروح للسلسلة اشتغل 2 حشو فوقيها، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، فوق السلسلة باخد سلسلة، فوق الحشو عفوا باخد سلسلة واروح فوق السلسلة اشتغل 2 حشو 2 سنجل كروشيه، 1 2 سلسلة فوق الحشو اللي تحته بسيبها، بروح فوق السلسلة اللي احنا كنا سايبينها تحت اهي، حشو حشو في نفس الفراغ، 2 حشو في نفس الفراغ، سلسلة فوق الحشو دي وبسيب الحشو دي، بروح لفوق السلسلة اشتغل 2 حشو، 1 2 سلسلة بسيب تحتها حشو واروح فوق السلسلة اشتغل 2 حشو، 1 2، وهكذا سلسلة 2 حشو فوق السلسلة لغاية ما بوصل للزاوية بشتغل فيها حشو سلسلتين حشو، وبكمل سلسلة 2 حشو سلسلة 2 حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. بعد ما اشتغلت 2 حشو وسلسلة هروح لأول غرزة حشو اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل فين؟ همشي عند المكان اللي فيه سلسلتين الزاوية، عايزة اشتغل في منتصف هنا عند الزاوية. طيب الخيط ده اللي في البداية في النهاية خالص بعد ما بخلص الوحدة بإبرة التنظيف بلضمه وببتدي انضفه. طيب في المكان اللي فيه السلسلتين هنا المفروض ان هو بقى الوحدة الاولى والوحدة التانية هما بيتشبكوا بس غير في مكان واحد بس، مكان الزاويتين دول مع بعض، لكن بقية الاماكن هتتشبك في وحدات تانية مش الوحدة الاولى والتانية. خلاص يا بنات؟ طيب مكان دوت بشتغل فيه ايه؟ فوق السلسلتين بشتغل فيه حشو 5 سلاسل حشو في نفس الفراغ فوق السلسلتين. الكلام ده لو انا ايه بشتغل اول وحدة كاملة هشتغل ال5 سلاسل كاملين، لكن انا لو بشتغل بطريقة التشبيك وهبتدي اشبك خلاص بشتغل سلسلة وبشغل فوق السلسلتين كده غرزة حشو، وارجع من ال5 هشتغل بس 2 1 2، وابتدي اجيب الوحدة التانية
من تحت الخمس سلاسل هنا في المنتصف بدخل اسحب الخيط واخرج. ممكن اسحب الخيط واخرج من الحلقه دي كمان، وبكده بكون انا شبكت الجزء دوت بغرزه منزلقه. وممكن اخلي الحلقتين عندي على الابره والف الخيط واخرج منهم بغرزه حشو. انا بفضل الطريقه التانية لان بتديني مساحه اكتر من يعني مسافه اكتر. ارجع اخد سلسلتين، واحد اتنين، يبقى احنا كده خدت سلسلتين وشبكت هنا بغرزه حشو ادتني مكان السلسله، وكمان سلسلتين بعدهم، يبقى كده عندي الخمس سلاسل كاملين. ادخل في نفس الفراغ اشغل غرزة حشو. يبقى انا كده ايه، شبكت الزاويتين مع بعض زي ما احنا شايفين في اول وحدة وتاني وحدة. لسه بقية الوحدات يا بنات ما تستعجلوش، لسه بقية الوحدات هتيجي بقى عندنا هنا بالشكل ده، بس لما نيجي نكمل المكان بتاعها. طيب هكمل السطر كله بقى ازاي هنا يا بنات. ممكن بصوا خيط البدايه لو انت مش حابه ان انت تخفيه بالخيط والابره هتسحبيه معاكي بالشكل ده. هشتغل 3 سلسله من نفس المكان اللي انا فيه، 1 2 3. هلاقي عندي هنا غرزه الحشو اسيبها، هروح بقى للسلسله اللي كانت بعدها ابتدي ادخل فيها واشغل حشو زي ما احنا شايفين كده اهو. احنا خفينا ابتدينا نخفي الخيط، ولو مش حابين يعني انا بفضل اكتر ايه، بوريكم بس الطريقه، لكن بفضل اكتر ان احنا نعمله بالخيط والابره احسن. في شغل الوحدات يا بنات بحب دايما الخيط والابره. بصوا شكل الوحدات بتاعتنا من الخلف ومن الامام مفيش اي غلطه، علشان لما تحبوا تعملوا شغل وتسلموه طبعا للعملاء تكون حاجه مميزه وجميله وتتعرفي بشغلك النظيف الحلو. 3 سلسله، 1 2 3. هنسيب غرزتين الحشو فوق السلسله هنا اللي في المنتصف، بشغل غرزه حشو 1 2 3 سلسله، هسيب 2 حشو واروح فوق السلسله اشغل حشو، وهكذا 3 سلسله حشو فوق السلسله، 3 سلسله حشو، 3 سلسله حشو. باجي هنا فوق الزاويه فوق السلسلتين بشتغل حشو 5 سلسله حشو في نفس الفراغ، وارجع 3 سلسله حشو 3 سلسله حشو لغايه ما بوصل للنهايه. هكمل وارجع لكم نبتدي نشبك وحده تانية مع بعض. كده خلاص بعد ما خلصنا الوحدتين شبكناهم الوحدتين الاولى في بعضهم، ونضفت كمان الوحده الاخيره. ابتديت بوحده ثالثه. الوحده الثالثه مكانها هيكون في المكان ده، ليها اعداد محدده لازم ناخد بالنا منها، وهنا جينا لغايه مرحله الماركر. نيجي بقى هنا للاعداد اللي معانا لازم ناخد بالنا منها كويس قوي. عندي هنا الزاويه ببتدي بعد من عند الزاويه بعتبرها فراغ كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وفي رقم 10 هضيف الماركر او بربط فتله بلون مختلف. هاجي اعد من جهة اليسار، هنا الزاوية بعتبرها فراغ، بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وفي رقم 10 بضيف الماركر. وبرضك في الوحدة دي بعمل كده. هنا عندي في الوحدة دي انا مش بضيف ماركر ولا حاجة، لان انا لما بوصل للمكان طالما انا محددة دول صح، لما هاجي اشتغل في الوحدة دي هلاقي نفسي ايه، لان اعدادنا كلها واحدة موحدة، هبص الاقي عندي هنا الفراغ رقم 10 هيتشبك في الوحدة دي اللي هي طبعا الزاوية دي، والفراغ من هنا رقم 10 اللي هو اللي بعده على طول هيتشبك في الزاوية التانية. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدي بالنسبة طبعا للاتنين ماركر دول، الوحدة اللي انا هبتدي اشبكها دلوقتي هنبتدي من مكان الزاوية الاولى هنا اللي هو الفراغ رقم 1 من ال10 دول هيتشبك في الفراغ اللي هو ايه ده رقم 2 اللي هو المقابل ليه على طول. اما الفراغ الاول دوت هيتشبك فين يا بنات، هيجي مع الوحدة اللي هتيجي هنا تحت ايه جديدة. الوحدة اللي هتيجي تحت هنا الفراغ رقم 10 هنا فيها هيجي يشبك مع الفراغ رقم 10 هنا. خلاص يا بنات، والفراغ رقم 10 من هنا الجهة دي هيشبك مع المكان اللي هو فيه عندي مكان الزاوية تاني، يعني بيشبك في مكان الزاوية وبيشبك معايا كمان في المكان ده، بحيث ان انا لما باجي ادخل بعتبر مثلا ان الفتلة دي اللي انا دخلتها هي الزاوية، بدخل في الزاوية دي وبدخل مكان الماركر هنا تاني، اسحب الخيط واشبك بقى في المكان رقم 10 هنا، وارجع اشتغل الوحدة بتاعتي هنا بشكل طبيعي. مش محتاجة الوحدة دي تاني دلوقتي، انا هبتدي بس نشبك في وحدتنا دي الاول. اول حاجة من مكان الزاوية فوق السلسلتين هنا عند الزاوية بشتغل سلسلة بسم الله، واشغل اول غرزة حشو، وبعد كده بشتغل ايه، المفروض كنا نشتغل لو انا بشغل الوحدة الاولى كاملة بشغل 5 سلاسل، لكن لو انا بشبك اعوذ بالله من كلمة انا بشتغل سلسلتين واشبك وارجع اشتغل سلسلتين بمثابة ال5. يبقى 1 2. هبتدي بقى اجيب ايه، شايفين مكان الماركر رقم 2 ده اهو اللي هو ال10 اللي من هنا، هسحب الماركر ده هشيله خلاص
ارفع الخيط من فوق وباجي هنا الماركر الاولاني ماليش علاقه بيه، انا باجي مكان الماركر اللي انا ايه خلاص سحبته. هدخل من تحت الثلاث سلاسل، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بغرزه حشو. ارجع ارتفع سلسلتين، وطبعا غرزه الحشو ادتني حرف في كانه مكان سلسله هنا، يبقى عندي هنا 3 سلاسل، 1 2 يبقى كده الخمسه. في نفس الفراغ تاني، وناخد بالنا من النقطه دي عشان ساعات باخد الخمس سلاسل واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده، لا في نفس الفراغ انا لسه في الزاويه بشتغل غرزه حشو كمان. طيب هنا كنت باخد 3 سلاسل واروح اشتغل في فوق السلسله حشو، لا هاخد سلسله واروح للوحده اللي ورا من تحت الثلاث سلاسل اللي بعد اللي انا شغلت فيهم، اسحب واشغل غرزه حشو واخد سلسله بعدهم، واروح بقى للفراغ اللي بعد الزاويه واشتغل فوق السلسله غرزه حشو. هرجع سلسله، اروح للفراغ اللي في الخلف، انزل من تحت الثلاث سلاسل، اسحب الخيط واخرج واعمل حشو واخد سلسله كمان، يعني بعمل سلسله واشبك واعمل سلسله بعدهم، وارجع بقى الوحده بتاعتي اللي انا بشتغل عليها، بسيب غرزتين الحشو واروح فوق السلسله اشغل غرزه حشو، سلسله نشبك، سلسله حشو فوق سلسله للجهه المقابله، سلسله اشبك، سلسله الوحده المقابله حشو، سلسله اشبك، سلسله حشو فوق السلسله، سلسله هنا في المكان هشبك فيه اهو، اشبك، سلسله حشو، سلسله ده انا خلصت ده يبقى فاضل لي ده، اشبك، سلسله حشو، سلسله اشبك، وده اخر فراغ عندي هنا سلسله واروح اشتغل حشو. هنا بقى هتقابلني شايفين بقى ان فراغ رقم 10 اللي هي الزاويه ايه، هعدل لكم الشغل اكتر. عندي هنا المكان اللي جاي ده هشبك فين، هشبك في الزاويه نفسها يا بنات. خلاص يعني هاخد سلسله واروح للزاويه الاولى، انا عندي زاويه اهي وزاويه اهي، هروح للزاويه الاولى اشبك فيها من تحتها كده واخد سلسله، واجي عندي هنا الوحده دي اعمل حشو، سلسله، واروح للزاويه بتاعه الوحده التانية اللي فيها 5 سلاسل من تحتها، ادخل واشبك بحشو واخد سلسله، وارجع لوحدتي الاساسيه اشغل غرزه الحشو اللي ناقصاني، سلسله. هبص بقى لنفسي عندي هنا في المكان ده اهو، اول فراغ عندي هشبك هنا سلسله حشو، سلسله، التاني سلسله حشو، سلسله، التالت سلسله حشو، سلسله، اللي بعده سلسله حشو، سلسله، الفراغ اللي باقيلي سلسله حشو، سلسله، هنا فراغنا سلسله حشو، سلسله، الفراغ اللي في الخلف سلسله حشو، سلسله، نشبك في الفراغ دوت، عفوا ده مكان الماركر اللي جاي اهو. بدخل بعد ما اخدت انا كده شبكت بس، اخد سلسله واروح بقى عندي هنا الزاويه بعمل حشو. المره دي مش هعمل سلسله واحده، انا هعمل طالما انا عندي هنا دي الزاويه باخد 1 2 سلسله، واول ماركر قابلني اهو بدخل من تحته واشبك الوحده دي عندي هنا. خلاص الماركر ده شكرا، وارجع اخد سلسلتين 1 2 واروح اكمل تاني مرة في الزاوية. وما ننساش يا بنات ان انا بشتغل في الزاوية كام مرة، مرتين، عشان انتي ممكن تشتغلي هنا مرة وترجعي تشغلي بقى في مكان تاني تلاقي العدد اختلف معاكي. هنا انا مش بشبك في حاجة بقى في الجهة اللي تحت دي. تمام ريدي. هكمل بقى وحدتي بشكل طبيعي 3 سلاسل 1 2 3، وهروح بقى الفراغ فوق السلسلة اشغل حشو، وهكذا 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو، وهكذا لغاية ما بوصل الى النهاية. طيب دلوقتي انا لو جبت هنا بقى وحدة بالمكان في المكان ده اهو، هبص الاقي نفسي انا لو حسبت نفس الحسبة اللي حسبتها هنا، ابتدي اعد من هنا 1 2 3 4 ورقم 10 هنا و10 من الناحية دي، بحط فيهم ماركر وابتدي اشبك بنفس الطريقة اللي شبكت بيها الوحدة هنا. هبص الاقي عندي هنا
المكان بتاع الماركر دوت هيتشبك معايا. بصوا يا بنات بقى هقول لكم على حاجه، في حاجه مهمه جدا معانا هنا. المكان رقم 10 هنا هيدخل، بصوا انا عندي دي مكان الزاويه صح، هيدخل عندي هنا، هدخل اشبك في الزاويه دي، وهاخد كمان يعني هدخل من هنا من عند الزاويه، وهدخل كمان في الفراغ ده، اشبك بقى المكان دوت مع المكان اللي عندي هنا. يعني رقم 10 هنا بيتشبك مره في الزاويه دي، ومره بدخل فيه بردك من هنا كمان اشبك فيه مره من هنا. يعني انا كده كده لو مش عايزين تخشوا في الزاويه احنا كده كده شبكنا مع بعض، فهدخل من تحت الفراغ اللي هو رقم 10. يعني هرجع اضيف الماركر تاني. ليه يا رندا ضفت الماركر تاني؟ عشان خاطر ما تنسوش ان الفراغ رقم 10 ده والفراغ رقم 10 من هنا هيتشبكوا عندي في رقم 10 و10 من هنا. خلاص يعني الفراغين دول بيتشبكوا معايا في فراغين هنا يا بنات. تمام بالشكل ده. ارجع المكان اللي عندي هنا اهو زي ما قلت لكم، ابتدي اشبك بقى. انا لما باجي اشتغل المكان دوت هشبك الزاويه دي في الزاويه دي، وهشبك كمان في رقم 10 اللي هو ايه اللي هنا في المكان ده بقيل. يعني انا هشبك رقم 10 هنا وارجع اشبك الزاويه دي في الزاويه دي. خلاص يا بنات، وبشتغل بالطريقه دي زي ما احنا شايفين، وناخد بالنا من الاماكن. بعد طبعا ما بنخلص شغلنا هنبص نلاقي خلاص ان المفرش ابتدى يفرد معانا ويبان طبعا شكله ووحداته قد ايه جميله. في نهايه الشغل خالص ببتدي اضيف مكان الزوايا. انا بيكون عندي المفرش زي ما احنا شايفين بيكون في فراغ هنا في المكان دوت، بس مش بشتغل فيه حاجه في المكان ده. في النهايه خالص بقى بشبك في الزوايا شراشيب، وببتدي ايه مجرد بس الشراشيب هي اللي بتزيني المفرش بتاعي. مش هطول عليكم، انا كده طولت عليكم كتير جدا. عارفه ان وحدتنا النهارده ممكن تكون مرهقه بالنسبه لكم، بس صدقوني في النهايه بتطلع مفرش او بطانيه بيبي قمه في الجمال والروعه. موديل جديد جدا، موديل جميل ومميز. اتمنى يا رب ان هو يكون سهل وبسيط عليكم، بس طريقه التشبيك هتكون اسهل معاكم من وحده العيون اللي شرحناها قبل كده مع بعض، لان انتوا طبعا البنات اللي تابعوا معايا وحده عيون الاولى هيعرف انا بقول ايه، لان وحده التشبيك الاولى كانت صعبه شويه او فيها خطوات كتير شويه. اتمنى ان الفيديو يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.